أو أنت لبيت المنادي. هل كانت الدنيا تولي؟ قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ تشتاق أن تلقى وجوها للناس من جار وخل، وتغيب عن لقيا مليك هو صاحب الوجه الأجل. فتعيش في هم وغم، تشكو من العمر الممل. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.